يا قلبي، بس أقسم بالله العظيم أنا كنت عايش ومرتاح وبجنة، وكل يوم أخرج أتفسح أبصر الطبيعة وأعيش. قام قالي واحد مثل ما الشيطان عالمني ببرنامج تداول العملات. هذا البرنامج هذا حق تداول العملات، الله لا وفقه ولا طرح له بركة. فيبه من السهر ومن الهم ومن التفكير، تيبه من الانشغال ان انت ما تقدر تفرش المرقد حقك وترقد. ما تحصلش وقت تخرج تتمشي تبصر الطبيعة. الدقيقة عندك ما تصبرش، الدقيقة الوحيدة عندك وانت على التداول. شمعة طلعة وشمعة نزلة ويعيشك بقلق وبهموم، يعني يغير حياتك، تكون مرتاح ومفتهن وتدخل بالتداول، لا ضيق ولا عيشة ولا ضنك. فأنصح أي واحد هذا مش عارف ما هو التداول ولا قد تداول ينتبه من التداول. وإذا قرر يتداول، يعني إذا قرر يتداول يدخل بعملة محترمة مثل ما الأثيريوم ومثل ما البيتكوين، مثل ما بعض العملات اللي هم موثوقة. يدخل بهان ويعمل له صفقة، يا صعود يا هبوط، ويسكر البرنامج ويطفوه يرقم به شهر شهرين. يدخل بعد شهر ولا شهرين يشوف الصفقة حقه، يا وهو كسر يا وهو خسر. أما تجلس تراقب الشمعات بالساعة وبالدقيقة وباليوم وبالثانية، ما أنصحكش. تخسر. لو دخلت مثلا بعملة مثل ما البيتكوين وهي مرتفع، وقلت يعني شفت انه مرتفع زيادة، خلاص عملت لك صفقة وحددت إذا طلع من كذا ونزل لها كذا أنا بكسب كذا مبلغ، يا وأنا خسرت نص المبلغ وأعمل لك وقف الخسارة. هذه معقولة. أما تسمر تراقبه يا أخي، أنصحك لا تدخل التداول